Coucou les amis, اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد السوجي جديد اللي هما les homophones. Les homophones sont des mots qui se prononcent de la même façon mais ne s'écrivent pas du tout de façon semblable car leur sens est vraiment différent par lui-même et dans son contexte d'utilisation. Les homophones par exemple en arabe هما الألفاظ المتجانسة أو هو واحد الاشتراك لفظي. هما كلمات اللي كنطقوهم بنفس الطريقة ولكن ما كيتكتبوش بنفس الطريقة. كنطقوهم نفس الطريقة ولكن ما كيتكتبوش بحال. علاش؟ حيت المفهوم ديالهم متغير، يعني واخا كنطقوهم بنفس الطريقة ولكن ما كيتكتبوش بنفس الطريقة والمفهوم ديالهم ماشي بحال. دونك غادي نشوفوا بزاف ديال لي زيكزامبل ديال لي زوموفون مع دي فراز. دونك نبداو على بركة الله في لي زيكزامبل. عندنا a et a avec accent grave. كنا كنعرفوا بأن le verbe avoir au troisième personne du singulier au présent de l'indicatif كنكتبوه a، وكاينه لا préposition a اللي عندها l'accent كما قلنا grave. كي غنديروا باش نعرفوا امتى غادي نستعملوا a اللي هو le verbe avoir ou a اللي هي préposition. Quand on peut remplacer a par en ou avait, on ne met pas l'accent, c'est le verbe avoir. يعني فين نقدروا نرمبلاسيو a ب ont ولا avait ويكون عندنا لو سونس كاين مفهوم وكتكون لا فراز غراماتيكال. دونك هنا غادي نديرو a اللي هي ديال لو فيرب avoir ماشي ديال البريبوزيسيون. Par exemple, tu as 5 ans et Marie a 5 ans. إلا ما عرفناش شنو نستعملو، واش a الفيرب avoir ولا a préposition، غادي نحيدو ديك الأ وغادي نغمبلاسيوها ولا غادي نستعملو في بلاصتها avait. Par exemple نقولو tu as 5 ans et Marie avait 5 ans. هنايا المعنى كاين، الجملة جاية مفهومة ما جاياش أغراماتيكا. دابا غادي نشوفو اكزامبل اخر. ce livre est à moi. ce livre est avec moi. هنايا ce livre est à moi راه حنا مستعملين a préposition. في حالة ما اذا ما عرفناش غادي نديرو ce livre est avec moi، يعني ديك avec اللي هضرنا عليها قبيله غادي نستعملوها في بلاصه ديك الأ. إلا شفنا أن لا فراز راه غراماتيكال يعني راه أ اللي هو لو فيرب. إلا شفنا لا فراز راه أغراماتيكال وما مفهوماش وما عندهاش معنى دونك هنا خصنا نستعملو بريبوزيسيون ماشي فيرب افوار. Exemple آخر nous partons à la plage. nous partons avec à la plage. إلا كتشوفوا الجملة الأولى nous partons à la plage المعنى ديالها مفهوم، مشينا لا بلاج. ولكن الزوجة nous partons avec à la plage المعنى ديالها كاع ما مفهومش، جايه لا فراز ما جاياش حيت ديجا عندنا دو فيرب تما، عندنا partons و avec. partir et le verbe avoir. donc غادي نستعملو لا préposition. ONT ON. ONT هي le troisième personne du pluriel du verbe avoir au présent de l'indicatif. ON c'est un pronom personnel. دابا غادي نعطي دي زيكزامبل باش نعرفوا امتى نكتبوا ONT امتى نكتبوا ON. Exemple, ils ont de la chance. ils avaient de la chance. هنا ONT حيدناها واستعملنا في بلاصتها avait والمعنى جا هو هذاك، المفهوم كاين. غادي ندوزو ليكزامبل الاخر ديال ON. هنايا في هاد ليكزامبل هذا il a plu et on est rentré. إلا بغينا نعرفو واش غادي نستعملو ON ولا ONT
غادي نحيدو او ان، و باغ اكزومبل غادي نديرو في بلاصتها il. الا درنا il يعني راه المعنى هو هذاك. علاش؟ حيت il راها برونون بيرسونيل و او ان راها برونون بيرسونيل، يعني il غادي تقدر تريكوبيري لنا البلاص ديال او ان. اما الا قلنا او ان تي، واش غادي نديرو او ان تي نديرو في بلاصتها افي. باغ اكزومبل il a plu et avait est rentré، ما جاياش لا فراز. نمشيو لا فراز الثالثه. il a plu et on est rentré. او ان تي ديجا راها كونجوغيا، يعني هي ديجا خاصها سوجي. اي رونتري ديجا كونجوغي، خاصها سوجي. او ان تي ماشي هذيك هي بلاصتها. دونك بور كونكلور هنايا غادي نديرو او ان ماشي او ان تي. الا بغينا نديرو او ان تي غادي نديرو في بلاصتها افي. الا كان المعنى كامل يعني راها لا فراز خصها او ان تي. الا كنا كتبنا او ان غادي نغومبلاسيوها ب il. الا شفنا المعنى هو هذاك راها او ان. الا شفنا المعنى ماشي هو هذاك يعني راه خصنا نستعملو او ان تي.